زينب احتارت يا وادم كربلاء، ماكو واحد ينكسر خاطر إله. زينب احتارت يا وادم كربلاء، ماكو واحد ينكسر خاطر إله. اخواني كلها على الاراضي مكتله، واندي جرحتها السلسله. وصعدت عين ناقلا شوف اعتله، والشمور لازم حسيني ويسحله، والشمور لازم حسيني ويسحله. يا ربي عظيمة أنا أبقى هضيمة، يا ربي عظيمة أنا أبقى هضيمة. أمشي وانضرب ودموعي تصب، أمشي وانضرب ودموعي تصب، وابقى بلا حماية، وابقى بلا حماية. للصادق للصادق رواية، من احترقت عباية. للصادق رواية، من احترقت عباية. يشرحها بحزن زينب من توين خادم، من راح سبايا خادم خادم. زينب احتارت يا وادم كربلاء، ماكو واحد ينكسر خاطر إله. اخواني كلها على الاراضي مكتله، واندي جرحتها السلسله، واندي جرحتها السلسله. وصعدت عين ناقلا شوف اعتله، والشمور لازم حسيني ويسحله، والشمور لازم حسيني ويسحله. يا ربي عظيمة أنا أبقى هضيمة، يا ربي عظيمة أنا أبقى هضيمة. أمشي وأنضرب ودموعي تصب، أمشي وأنضرب ودموعي تصب، وأبقى بلا حماية، وأبقى بلا حماية. للصادق للصادق رواية، من احترقت عباية. للصادق من راح عمتي من دارت تودع راس اخوها، عمتي من رادت تودع راس اخوها، تمشي خطوة وخطوة توقف يضربوها، تمشي خطوة وخطوة توقف يضربوها. الموفق خادم أهل البيت مصطفى الريساوي. عمتي من رادت تودع راس اخوها، تمشي خطوة وخطوة توقف يضربوها، كل صوت ينزل على المتن تندب ابوها، للنجف دارت وجهها وكتفوها، للنجف دارت وجهها وكتفوها. تريد تندب يا علي زينب سبوها، تريد تندب يا علي زينب سبوها، هم ضروب نزلوا عليها وقيدوها. محترقة خيامنا يا ابويا افزعلنا، محترقة خيامنا يا ابويا افزعلنا. نمشي على الجمر وفوقا ننهطر، نمشي على الجمر فوقا ننهطر. هاي أصعب حكاية، هاي أصعب حكاية. للصادق للصادق رواية، من احترقت عباية. للصادق. من راح سبايا، ومن راح. هذا اكثر شي مؤثر يجري عليها، هي ويا حسين تحكي ما سامع حكيها، لأن راس على الرمح وجسمه بديها، لأن راس على الرمح وجسمه بديها، لأنها لحظة وشافت بنية تجيها، لأن رقية وجفها بي وصلة من بيها، لأن رقية وجفها بي وصلة من بيها، وتقول لي هاي عمه جسمه خلني لمه، ووني نعتله صعب المسألة، ووني نعتله صعب المسألة، شمر عنده غاية، شمر عنده غاية، للصادق للصادق رواية من احترقت عباية، للصادق. زينبي بحال اليتامى محيرة محيرة، راحت العباس سبع القنطرة، راحت العباس سبع القنطرة، وجايبه وياها اليتامى وتخبره، تقول لاخوك حسين حزة ومنحره، تقول لاخوك حسين حزة ومنحره، وسلبه وهدومه وقطعه وخنصره، وسلبه وهدومه وقطعه وخنصره، وصله وصله ضلوع صدره مطشره، وصله وصله ضلوع صدره مطشره، جسمه مطشرينه هنا يا اهل الضعينه، جسمه مطشرينه هنا يا اهل الضعينه، عيون على النهر العباس القمر، عيون على النهر العباس القمر، يم النهر رايه، يم النهر رايه، للصادق للصادق. زينبي بحال اليتامى محيرة، راحت العباس سبع القنطرة، وجايبه وياها اليتامى وتخبره، تقول لاخوك حسين حزة ومنحره، وسلبه وهدومه وقطعه وخنصره، وسلبه وهدومه وقطعه وخنصره، وصله وصله ضلوع صدره مطشره، وصله وصله ضلوع صدره مطشره، جسمه مطشرينه هنا يا اهل الضعينه، جسمه مطشرينه هنا يا اهل الضعينه، عيون على النهر العباس القمر، عيون على النهر العباس القمر، يم النهر رايه، يم النهر رايه، للصادق للصادق.